جواب السؤال الثاني، وهو يطرح أيضا في هذا الإطار: هل قصة الطوفان حقيقة تاريخية وعلمية؟ ممكن أخصص حلقات للتفصيل في هذا الأمر، أدلة المساندين وأدلة المعارضين وما بينهما من مجموعات، سواء المؤمنون العلماء أو غير المؤمنين العلماء أو المؤمنون العاديون أو غير المؤمنين العاديين. قصة الطوفان أغلب المسيحيين يؤمنون أن الطوفان حصل حرفيا. هناك طبعا بعض يعني النقاش، هل هو طوفان جزئي أم طوفان كلي؟ الأغلبية الساحقة تؤمن أنه طوفان كلي، وهنا لست بصدد الجزم أي الفريقين أفضل. أنا أريد أن أجيب على سؤال عام: هل قصة الطوفان حقيقة تاريخية وعلمية؟ قصة الطوفان لم تكتب لكي توضح لنا أن هناك علم في القصة، بل لتوضح لنا الإيمان، الأمور الروحية. أيضا لا نقرأها من منظور علمي، لأن المنظور العلمي لم تكتب لأجله أصلا، ولم تكتب بأسلوبه ولا بتفاصيله ولا بدقائقه، فهي كتبت لأجل إيصال أهداف معينة. من بين هذه الأهداف أن الإنسان شرير، أن شر الإنسان يصل إلى درجات عليا، وهذا لا ننكره حتى اليوم. ممكن أن نرى شر الإنسان حولنا في كل مكان، وأن الله صالح رغم شر الإنسان. نلاحظ أن هذه المواضيع تتكرر في قصة الخلق وفي قصة الطوفان وفي قصص أخرى. أن الله صالح رغم شر الإنسان، يعطيه فرصة أخرى ويعيد البداية من جديد. فقصة الطوفان هي إنهاء لمرحلة وبداية مرحلة جديدة بالإنسان. الله يعطي فرص كثيرة للإنسان، هذه هي رسالة الطوفان، يعطي رسالة روحية، وأن الهلاك والشر الذي يفعله الإنسان يصيب الأرض كلها، لا يصيب فقط الإنسان نفسه، يصيب الحيوانات، يصيب الأرض، يصيب البيئة، يصيب كل شيء. فالطوفان أنهى الحياة كلها، ولذلك شر الإنسان يمكن أن يصل إلى هذه الدرجة. لكن الله في محبته ورحمته يعطي فرصة للإنسان. هذه هي الدروس التي نستنتجها.